على سلامتكم ومرحبا بكم في هاد la nouvelle vidéo. قبل ما نخليكم تشوفوا هاد la vidéo، نرحب ب les abonnés جدد، واللي مازال ما اشتركش ما ينساش يشترك ويدير like ويبارطاجي. وقولوا لي هنايا شكون يعرف هاد البلاصة، شكون اللي جا déjà هنايا من العاصمة ولا خارج العاصمة، و est-ce que تعجبوا هاد البلاصة. انا شخصيا تعجبني بزاف. كما العادة سيت نبارطاجي معكم كلش. Bon هنايا كاين نقطة سوداء ما حبيتش نبارطاجيها معكم، اللي هي انه الدخلة تاع centre commercial خسروها كامل، مغلوقه بالزانغ و c'était pas beau، c'était très sale، يعني مسخه بزاف. ما حبيتش كاع نبارطاجيها معكم parce que هذيك c'était allée بزاف شابه، يعني كان منتزه شباب بزاف. ما حبيتش نبارطاجيه معكم، ما حبيتش نوري نقطة سوداء. هنايا كانت الدخلة تاع centre commercial باب زوار، اي المركز التجاري باب زوار. و bien sûr كيما العادة سيت نبارطاجي معكم كلش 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 كامل les détails. و bien sûr الا شفتوني بلي نفيلمي بزاف في الارض ولا ما فيلميتش مليح ولا هذاك احتراما للناس، لانه ماشي كامل الناس يقبلوا انهم يتفيلماو وهذا حقهم. وبالمناسبة كما راكم تشوفوا هنايا ما حبيتش ندخل هاد الخطرة، ما دخلتش كامل داخل les magasins، يعني ما دخلتش باش نوري لكم واش كاين سلعه ولا باش نبارطاجي لكم les prix ولا، parce que tellement دخلت les magasins بزاف و chaque fois يجوني المشاكل يقولوا لي ما تفيلميش les détails منا. قلت هاد الخطرة ما ندخلش، c'était من بعيد. المهم هو c'est de هي اني بارطاجيت معاكم كامل واش كاين، كامل les boutiques اللي كاين، كامل les marques اللي كاين، اي وحبست هنا. Thank you. لا روح نضربو tour. طول طول. هادية هنايا كنت نفيلمي في هاد le petit kiosque ولا هاد la petite vitrine. فاجأني مولاها، انا كنت en plein خدمة وسيد قال لي هاكي دوقي، جاتني بصدفه دقتها صراحة كانت بنينه بزاف. وبالمناسبة قلت له راح نحطك هاد الفيديو راح تجوز في اليوتيوب، وقبلها وخلاني نفيلمي la vitrine ديالو. وبالمناسبة la vitrine ديالو واسمها nougat royal، وصح royal parce que كانت صح صح بنينه بزاف. هنايا كان في الطابق الثالث اي le troisième étage وين كاين الماكلة. Y avait de tout، y avait les pizzas، les sandwichs، y avait même indien، y avait turc et tout. حنايا في الاول كنا انا bon انا كي نروح ما نكذبش عليكم ما يقولوا junk food ينادي، donc قررنا ان ناخذ ماكله اكل سريع. هنايا هي هذه في الاول حنايا دخلنا لعند هذاك اللي مكتوبة فيه اسطنبول، كاسبا اسطنبول، دخلنا ليه. صراحة c'était beau à l'intérieur، ambiance شابه وكامل، بصح كي حلينا المنيو مفاجاة انه الاسعار خيالية. الحاجة la moins chère ب50,000 اي 500 دينار، c'était trop cher. انايا لو كان انا bon وعلى كل حال كل واحد ومقدوره، كاين اللي ما يشوفهاش غالية، donc هذه هي، هذا هو رايي. mais بصح زعما باش نقول لكم est-ce que شريت ولا ما شريت ولا دقت ولا ما نقدرش نجوجي ولا ما نقدرش نحكم على الذوق على المنتوج tant que ما دقتوش، مانيش عارفه، الله اعلم. اني نبارطاجي معكم برك واش صرا واش شفت. Bon انايا راني نهضر هكذا، راني نمد في رايي على حساب الماكلة، على الماكلة في centre commercial، parce que انا bon راني سبق لي ورحت من قبل كي كان centre commercial كان مازالو جديد، رحت وكليت شحال من خطره ما كانتش هكذا، الاسعار ما كانوش غاليين هكذا، والكميه وحتى النوعية ما كانت هكذا، يعني كنا ناكلو ونشبعو و des fois حتى نخليو حتى ندوهم معنا à emporter. Donc وراه علاه، وراه السبب انه الجودة نقصت ولا qualité نقصت، اين هو السبب؟ Tape à l'œil. هنايا toujours سييت نبارطاجي معاكم كامل les vitrines وكامل واش كنت les noms تاع les vitrines، يعني اسامي تاع les vitrines اللي كاينين، بارطاجيت معاكم قد ما نقدر. وهنا كيما راكم تشوفوا ركزت بزاف على هاد l'image، عجبتني بزاف. كاين هاد la poubelle، اي سله المهملات حاشاكم، اللي فيها الالوان. vraiment كنت j'étais surprise، فرحت على هاد الفكرة هذه مليحه. هذه ماذا بيا انا تتعمم، هاد الفكرة تتعمم، يعني تكون كاين une poubelle ولا سله المزبله ولا سله المهملات، كيما سميوها كيما تحبوا، المهم تكون الحالة نظيفه. وعجبتني بزاف هذه تاع الاخضر والاصفر البني والازرق، عجبتني vraiment vraiment بزاف. وماذا بيا ماذا بيا ماذا بيا هذه الفكرة تتعمم، تولي générale حتى في الحومات، لما لا؟ وقولوا لي نتوما في التعليقات، اكيد نسحق رايكم، est-ce que صبتوا هذه الفكرة مليحة ولا لا لا، est-ce que عجبتكم ولا واش تقترحوا، وشنو هما اقتراحاتكم؟ قولوا لي كامل في les commentaires، ولا عندكم فكرة واحدة اخرى قولوا عليها ماذا بينا. وانا كان ماذا بيا تاني، مادام رانا نهضروا على هذا الموضوع، ماذا بيا حتى السلة spéciale تاع الخبز، puisque ما نهربوش من الواقع، كاين بزاف يرموا، حاشاكم وحاشا قدركم، الخبز اللي هو نعمه يرموها في الزبل. est-ce que راكم متفقين معايا في هذه الفكره؟ شوف. indien من الاول ترددت، mais بصح من بعد دخلت طلبت الاذن bien sûr، est-ce que قلت لهم est-ce que نقدر نفيلمي، قالوا لي مرحبا. قلت ولا غير نبارطاجي معاهم هاد la vidéo كيما راني نشوف يشوفوا. هنا سييت نبارطاجي كلش malgré que كانوا ناس ياكلو، mais ما فيلميتهمش، j'ai été discrète، ما حبيتش نديرونجي، mais بارطاجيت معاكم le maximum possible. علاش؟ Merci beaucoup، يعيشك. C'est très beau. هذا فضاء واحد اخر للعب للدراري صغار. بهذا نكونوا لحقنا الاخر تاع هاد la vidéo. اللي عجبته la vidéo ما ينسانيش ب abonner، ما ينسانيش بال like، وماذا بيا تعليق هكذا باش يعطيني رايه في كامل واش قلت في la vidéo، ولا حتى يعطيني رايه في كاي موضوع، في الموضوع كاع واش قلت وكلش. est-ce que عجبتك la vidéo ولا عجبتك la vidéo ما تنساش تبارطاجيها. و bien sûr اللي سبق لهم وراحوا لل centre commercial اي المركز التجاري باب الزوار، ماذا بيا يقولوا لي est-ce que عجبهم. هذا ما كان، بهذا ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحكم، بقاو على خير، سلام.